تشاهدون في رمضان. اكثر حاجة ندمت عليها في حياتك؟ كي جيت لهنا، قسما بالله. بصح ما تقلقش، شغل روح بواحد ال rythme، راك رايح بواحد ال rythme شويه. تعرف jongler؟ انايا ما نعرفش يا حكاية 200 مليون اللي ديتها كيفاش؟ منين ديت؟ انا مانيش مستريسي خويا. واش هو طيب؟ تعيس في قسنطينه، يعني واحد قاعد يخلط في الكلام ما عنده حتى معنى، شغل ما عندوش تحية مستوى. كل هذه دوكا هذه كيفاش؟ ناكلها. واش تاكل؟ خلاص تقلقت غير كبابي. ما والله تقلقت، انا حابة نشم شوية هواء. ديري شهيق زفير. فهمنا علاش راك درنا هكذا؟ انا يا هذا ما نكملش معاه، قسما بالله ماني مكملة. حبس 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 حبس. تقلقت. بالك. سي محمد أمان بالهضرة ما في الوجه. كاش فنان. قول له يجينا حنا الميكرو يرحم بابا. ريا نكملوا ريا. الكاميرا الخفية طيحناك. رمضان يجمعنا.